مشيت درت التحليله، ها هي التحاليل ديالي، ن partager معكم دابا، نهضر معكم. درت تحليله، من بعد دزت خديت معايا اللحم، خديت كيلو. ماما درا كيلو ونص في راسك، تبارك الله. بنات اللي ساكنين في logement، انا عارفه بزاف ديال المتابعات عندي هنا في logement، في هاد الديور هادو اللي هنا logement، جهة الضحى وهذا. البنات، ها هو السيد حدانا، حدا الدار، دار هاد المشروع الصغيور، الله يسهل عليه، ديال الخضرة وال dessert. حنا كنلقاو مشكل كبير باش نمشيو نتقداو، نمشيو حتى لل marché. انا شخصيا والله حتى كنشحف. ها هو السيد داير البصله، البطاطا، مطيشه، كلشي هنايا، داير شوية dessert، الله يسهل عليه. يلاه بدا غير اليوم، ها هو استفتح، يلاه راش الماء، ها هو جا في القنت هنايا، جا حدا auto هاجر، راه هي سولو غير على auto هاجر. المهم انا كنهضر مع الناس اللي كيقيموا، مقيمين هنايا في logement. الله يسهل عليه وتعاونوا معاه، ما فيها باس، الله يسهل عليه. واحد البطيبات انا واش لكم جاء رائعا، دارتو ماما. ماما كتغفلي، علاش ما تخلينيش تنجيو ن partager معاهم؟ وانا عرفتك جاية درك. انا مشيت درت غير تحليله وجيت. البنات شوفوا، مشيت درت التحاليل التحاليل التحاليل، من بعد غن partager معكم علاش درت التحاليل. ايوا يا الخوت، ماما دارت واحد البطبوط، شهوات شهوات. تا اش هادشي الوالده؟ تا اش هادشي؟ شاد الزين، شاد الزين، اش هاد الزين؟ شوفوا شوفوا، شوف شوف، اوه سخونة. شاد الزين الوالده، شاد الزين. داكشي اللي كديري. ويلي، انا ما كنديرش هادشي انايا، انت كديري هادشي فريع، وتبارك الله عليك. شحال درتي من وحده؟ هادشي اللي كاين. كنحسب. باقي. وعلاش ما خليتيش تنجي؟ شنو عارفه غتجي؟ باش ن partager يو معاهم البطبوط ديالك. ايوا تبارك الله عليك. يلا البنات، انا غادي ندوز انا مقديه جاية طالعه وياه. هذا هي اللحظة التاريخية التي يحبها الجميع. ينتظرها الجميع. oui، يلا خوي ليا ال secteur باش ندير الغداء. خليني عاد نكمل. جبت معايا اللحم، باغا ندير السفه. ديري كنت السفة غندير باللحم. السفه البارحة البنات، وجبت الدجاج وجبت كلشي. جبتي دابا؟ حيت جبتو البارح. ايوا أنا وصافي. كناكل وغنديروا لك شي حاجة. نضحك. وصافي. السفه ما ناكلهاش. علاش؟ شهيت انا واحد شوية السفه، صافي. وعيط لي، مشيت عند الطبيبة البنات. المهم حتى من بعد ان شاء الله ن partager معكم. مشيت عند الطبيب، صافي ما كفانيش الوقت. يلا ها البنات، نتقاشع من بعد ان شاء الله. خلاتها واحد المتتبعه، قالت لي الشارفات. واختي الشارفات ما عليهمش الله، ما يهزوش الصيكان. ولا كنت شارفه ما علياش الله، ما هزش ال sac ديال الصغارات. دوي زويون، كيجيني عملي في الهزه، كيجيني عملي. شفتوا كيفاش؟ نوري لكم هنايا. يلا خملنا البارح وحاتم كيرون لينا الدار. زويون، خديتو تقريبا دابا شي 4 شهور. البنات، جيت غير باش نذكركم ان باش دوزو les commandes ديالكم، راه نهار الاثنين ان شاء الله غادي توجد السلعه. راه عندنا rupture de stock، ما شاء الله، راه ما بقاش لينا السلعه. هادشي اللي بقى راه مشى و déjà م commandé، يعني ديال مواليه. فدوزوا les commandes ديالكم باش توصلكم السلعة من الناس الاولين. بالنسبة لبديل التحاميل ولا الحسه الفيلاليه، بديل التحاميل بلاصة ما كنبيعوه ب 400 درهم فكيبقى فقط 350، la livraison فابور المغرب كامل. الحسه الفيلاليه بلاصة ما كنبيعوها ب 300 درهم كتبقى فقط 250 درهم، وجوج ب 450 درهم، و la livraison ايضا gratuite المغرب كامل. وصارت على واحد الطبسيل ديال شنو؟ زعلوك. وهذا مصوباه ليا انا مزيان. الحيمات تقديتهم. شوفوا البنات، ملي تبغيو سميتو، ملي تبغيو تقداو اللحم، تبارك الله، اللي عارفين راه عارفين، ما معاهمش النقاش، ما عليهمش الهضره. كندوي زعما مع اللي باقا ما عندهاش فكرة وما عارفاش سميتو. الا بغيتو تقداو اللحم، ديما خذوا من الكتف، ديما قولوا ليه يعطوكم من وسط الكتف. انا دزت مشيت درت تحليله. ها هي التحاليل ديالي، ن partager معكم دابا، نهضر معكم. درت تحليله، من بعد دزت خديت معايا اللحم، خديت كيلو. ماما دارا كيلو ونص في راسك، تبارك الله فيه. نص كيلو، نص كيلو، نص كيلو. ماشي نص كيلو، نص كيلو، نص كيلو. قلت لي قسموا لي على جوج، هو قسموا لي على ثلاثه، حيت انا مهاوشه على اللحم البنات. المهم ديما ملي تبغيو تاخذوا خذوا من قولوا نتوما من الوسط ديال الكتف، كيكون بنين وكيطيب معلك. انا وصيتكم ودرت لي عليا. كمل هاد العويصير هذا وانا معاكم. اهلا اهلا اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عرفتوا انا راه عندي مشكلة في الاضاءة في فيديوهاتي البنات، كنتعذب ملي كنبغي نصور، ما كنعرفش واش نتواجه مع الظل مع الشعا ولا نعطيه بالجنب ولا نعطيه هكا ب face. والله ما صراحة ما عنديش مع هادشي، ولكن ان شاء الله غادي تلاحظوا ان واحد التغيير غادي يكون ان شاء الله في التصوير وفي المونتاج، غادي يكون داكشي زوين في ال يعني داكشي اللي كتستاهلو، لا في يوتيوب لا في انستغرام. توحشتكم بزاف، بغيت نرجع ليكم وان شاء الله بغيت نرجع ونرجع بحله جديده، بواحد الطاقة ايجابيه. نتوما عارفيني انايا متعوده دائما كنعطيكم طاقة ايجابيه، واخا كنعاود نحيدها من جنابي، المهم خاصني نعطيها لكم، نخرجها ونعطيها لكم، هذه معروفة عليا الحمد لله. كيكونوا ثغرات بعض الاحيان، كيكونوا des problèmes اللي الواحد ما كيكونش كيقدر عليهم، كيبانوا ليه على وجهه ولا ما كيقدرش يسكت كيقولهم. بحالنا بحال اي بشر في الدنيا في العالم، راه بحال هكا، يعني من عصور وعصور، كل مشاكل الخير مع الشر والمشاكل مع الحلول، وهي الوقت غادا. فبحالي انا يا اختكم دابا، بحالي انا، فانا ما تعودش انني نخزن عليكم حتى شي حاجه. غادي ن partager معكم ان شاء الله l'opération اللي غادي ندير على الانف ديالي. عقلتو النهار اللي درت هنايا في ال double menton، حيدت هذيك الشحمه، جات نوبه النيف. دائما كنت كنتهرب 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 كنتهرب، ولكن ملي كنشوف نتائج زوينين مع الدكتور نبيل برني، كنشوف الناس اللي كيمشيو عنده كي تبارك الله ما شاء الله كيخرجوا هما فرحانين ب les résultats وداكشي. تواصلت معاه، قلت ليه ضروري دكتور صافي انا قررت انني حتى انا غادي نجي عندك ان شاء الله باش ندير l'opération على المنخار، غنقادوه غير شي شوية نقصو. قال لي ما غاديش ندخل لك فيه بزاف، غادي نحاول انني نخليه لك على حسب وجهك عامر باش ما يبانش واحد الفرق كبير. ان شاء الله تعجبكم ال résultat. هادشي علاش مشيت درت التحاليل، درت التحاليل ديال تخثر الدم، ديال فقر الدم، ديال فقر الدم وديال تخثر الدم، و الحمد لله كلشي مزيان، كلشي بخير وعلى خير. غادي ان شاء الله نهار الجمعة غن partager معكم l'opération de A à Z. حتى بالنسبة للناس اللي كيبغيو يسولوا، تبارك الله ما شاء الله، نهار اللي درت l'opération ديال ال double menton، ما شاء الله شحال ديال الناس اتصلوا بالدكتور. الناس كاين اللي داروا l'opération، كاين اللي جا من ورايا انا ب5 شهور، ب4 شهور ودارها، والناس تبارك الله فرحانين بالنتيجه. كلشي كانوا كيسولوني على الثمن ديالها، وانا راه كنت قلت لكم على الثمن ديالها، ولكن انا الثمن لانني انا درت حتى واحد l'opération واحدة اخرى. فبالنسبه للدكتور ملي كتمشي عنده غير تقولوا لي انا de la part de صالحه، يعني من طرفي، كيقاد معكم المسائل. واصلا اصلا ان شاء الله انا ملي غادي ندخل ال bloc راه غادي ان شاء الله نصور لكم كلشي، غنصور لكم ال clinique ونصور لكم la chambre ونصور لكم ال bloc. غادي يكون معايا اللي غادي يصورني ان شاء الله، ودعيو معايا ربي يخرج كلشي بخير وعلى خير. انا الصراحة ما خايفاش، لان فاش درت l'opération الاولى ديال double menton ما خفتش، خصوصا انني شفت الخدمة ديالهم. انا كان ديك الساعة البنج موضعي، دابا غادي يكون ان شاء الله بنج كلي مزيان نيت باش ما نشوف والو، ولكن ما خفتش، ما تخلعتش، داكشي داز ببساطة بحال النسمه، ما حسيت بوالو، و كانت نتيجة اللي عجباتني. يعني سمحوا لي نقطع، كانت نتيجة زوينة وعجباتني الحمد لله. فنهار الجمعة ان شاء الله غادي نمشي ندير l'opération. شوفوا البنات، انا عارفه كاين اللي ما كيعجبوش بهذا النوع ديال العمليات ولا هذا. كل واحد كيدير داكشي اللي مقتنع به هو. كاين اللي ما كيبغيش، هو قناعته. كل واحد داكشي ما كنقدروش نهضروا فيه بزاف، لان كل واحد والقناعة ديالو. في الاخر ربي كبير وكيسمح لينا جميع، ولكن راه كتكون عندنا شي حاجة اللي معقدينا vraiment في حياتنا. انا بالنسبة ليا نيفي غير راضية ليه تماما، يعني خصوصا انا ملي كتكوني نيفك ما كانش بحال هكا، يعني كيفاش غادي نشرح لكم؟ نيفي كنحس به غادي وكيعواج عام على عام غادي، وجهه كتنفخ على جهة. دابا الا لاحظتوا هاد الجهة هادي خارجه على هاد الجهة هادي. كنحاول انني يعني نقاد بال هذا فين هو هوايا، كنحاول انا هذا كنحاول انني نقاد هنا ونقاد، ولكن راه كتخرج الامور على السيطره. فملي كتكون الامور بحال هكا فضروري من ال bloc. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. قلت ضروري خاصني ن partager معكم، انا ما كنخزن عليكم حتى شي حاجه، نتوما عزاز وغاليين وربي اللي عالم بالمعزه ديالكم. قالوا لي لا خاصك تستريها. ستري، كنهضر بالجهد حيت سمعت الموتور غلب على الصوت ديالي. قالوا لي خاصك تستريها، ما تقوليش تدوزي العملية ديالك باش الامور تدوز بخير وعلى خير. ولكن لا، قلت لا ابدا، خاصني ن partager مع البنات. غادي ان شاء الله نوافيكم كاع المعلومات. خاصكم نتوما تشوفوا الخدمه. انا الدكتور قال لي صالحه خدي راحتك، partager مع البنات كلشي، partager معاهم ال bloc، ال clinique. ان شاء الله غادي ندير l'opération في clinique في عين دياب ان شاء الله. تن النهار بنهارو عاد غادي تعرفوا ال clinique. الناس اللي هما عندهم تساؤلات، دابا الحمد لله يعني الطب عندنا في المغرب او التجميل عندنا في المغرب، ما كنحتاجوش اننا نخرجوا نمشيو مثلا لتركيا ولا نمشيو لكوريا ولا نمشيو لهذا. راه المغرب عندنا اطباء اللي تبارك الله اكفاء وكيستاهلوا ان يعني نمشيو، هما اللي نمشيو نثقوا فيهم وندوزو عندهم les opérations ديالنا اللي بغينا. وهذا الشيء اللي كاين. انا الصراحة الدكتور نبيل برني انا كنثق فيه وما شاء الله. فاش مشيت عنده، اش غنقول لكم البنات، لقيت عنده ما شاء الله الناس اللي كيمشيو يديروا ال contrôle، ما شاء الله ما شاء الله، يعني ماشي داك التجميل ال over، ماشي داك الشيء النفاخ، قنانف منفوخين، الحناك هنا، non non، داك الشيء خفيف ظريف وكيبين الواحد يعني ماشي over. كتقدري، حيت كاينين شي ناس اللي كيكونوا دايرين تجميل ما كتقدريش تطولي فيهم الشوفه. ما شاء الله يعني عنده ناس اولا الزبناء ديالو انا شفتهم، يعني تجميل زوين زوين، كتشوفي فيهم كترتاحي، يعني وجههم مريح. غادي ان شاء الله ندوي معكم حتى على الموضوع ديال les seins. الناس اللي كانوا دازوا من مرض السرطان، الله يشافي الجميع. الدكتور نبيل برني ما شاء الله يعني عنده حتى الخبرة في هذا المجال هذا. يعني ماشي انا غادي ندوي على طبيب كبير، خدمته هي اللي كدوي عليه. ان شاء الله نهار الجمعة غن partager معكم كل شيء، حتى الناس اللي عندهم مشكل ديال les seins، الناس اللي عندهم بزوله محيدينها وبغاو حتى هما يرجعوا ديك الثقة في النفس ديالهم. غادي ان شاء الله ن partager معكم كل شيء النهار اللي غادي ندير انا l'opération. وانتم بعدا قبل ما تشوفوا النتيجة غتشوفوها النتيجة فيا انا، ونخلي لكم les contacts ديالهم. واخا انا ما دايراش هادشي معاه collaboration ولا شي حاجه، ولكن انا تايقه فيه وغاده مرتاحة 100%. هادشي اللي كاين اخوتي، انا ما بغيتش نخزنها عليكم. الفيديو الجاي غادي يكون اليوم اش الاربع الخميس. الفيديو الجاي الا قدرت ندير ليه المونتاج في نهارو غادي نمشي لل clinique، ما عرفتش غادي نجلس فيها يومين ولا نهار. المهم غنحاول الا فقت من البنج نقول لهم اروا لي التليفون ديال المونتاج، لانني انا متشوقة اكثر منكم باش ن partager معكم النتيجة ان شاء الله. وهادشي اللي كاين اخوتي. دابا غادي نوض نكمل واحد الفيديو بديتو ديال الصفه، قلت بلاتي نتطرق معكم لهذا الموضوع هذا. وعاده نبدا معكم فيديو جديد. يلا خوتي، كنبغيكم بزاف بزاف، لهلا يخطيكم عليا. شوفوا، انا عارفه بان كاين واحد الناس ما غيعجبهمش الحال، كاينين واحد الناس اللي غادي يقولوا لي يعني اللي كيتفهموا ان كل واحد كيدير داكشي اللي هو قناعته. ولكن البنات، انا ما ضد حتى شي واحد، انا مع الناس اللي هما ما غيعجبهمش الحال ومع الناس اللي هما غيعجبهم الحال، لان انا كنحترم ان كل واحد وقناعته. كاين اللي ما كيعجبوش فكرة ديال التجميل، وكاين اللي عنده يعني شي حاجه اللي مبرزطاك في حياتك قادها صافي. يعني ماشي كتخرجي على، استغفر الله العلي العظيم، المله، ولا كتديري شي حاجه. ما راه ربي فوق منا كاملين وعارفنا كاملين، وربي عارف ما في القلب ديالنا كاملين. وهادشي اللي كاين اخوتي، انا كنبغيكم بزاف بزاف. غنتلاقاو معكم ان شاء الله فيديو جديد ديال الصفه. دعيو معايا باش ربي يكمل بالخير ان شاء الله. وانا ما خايفاش، انا دائما كنقولها، ما خايفاش. انا في ايادي امينه، ما خايفاش. اول مرة كندير شي حاجة بحال هكا في حياتي. النهار اللي حيدت ال double menton كان بنج موضعي. عمرني ما جربت البنج ديال انني نغيب وننعس، ولكن احسن حاجة هي انني غنغيب وننعس، تنفيق نلقى شي حاجة اللي غتعجبني ان شاء الله. يلا خوتي، ما نطولش عليكم. Je vous aime، الله يحفظكم ليا، كنبغيكم بزاف بزاف، و bye bye.